كان يرجعونا بن علي اقسم بالله العظيم انا من تونس بالحمله. احنا ما يهمناش فيهم، راهو بن علي هما وروس الكبار، راهو بالنسبة لنا احنا خاطينا، احنا ناكلوا ونشربوا. تو الدنيا غليت، راهو تو ما عادش البنان وصل بدينار الكيلو وقت برقية وقت بن علي. باللي هو يقولوا جماعة الطرابلسيه سرقوا وعملوا mais ما ضروناش احنا كشعب. مرحبا بكم انتم، نقدركم على راسي وعيني. تبقينا سيدي شنو على النهضة؟ اي الله لا طيب دين ولدي. علاش؟ يا ولدي 500 طماطم ب 2800، حشاشة ولد القمرة ب 3000. وتشوف نعملوا في كعبات كبيرة من الهم والواحد من الدمار، نعمل كل يوم كعبات ونروح للصغار للدار 12 13 كل يوم هكا. يعني كل يوم 12 كعبة بيرة. 12 كعبة بيرة 10 أنا والميزانية في جيبي. قديش تصرف يعني 12 كعبة قديش يطلعوا؟ 25 28 حتى مع التاكسي تولي 33 دينار يوميا هكا. الهم نتاع البلاد كان حكة طماطم ب 3000، كيلو طماطم ب 1700، كيلو فلفل 2100، منين باش نجيبوها نحن؟ يا عاد نوفروها للبير. القاعدة ذي قداش كلفت؟ والله 50,000. يعني كي تحط 50,000 على الشراب معناها ما تغذكش من بعد؟ ما تغاضنيش، خاطرني خويا عملت كيف في مخي.